السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بغينا نهضروا على واحد القضية مهمة الا وهي ال volant moteur و surtout الناس ديال فولكس فاغن راه كتموت ليهم بزاف تقريبا، حتى هي اصلا عندها la durée de vie ديالها كيعطيوها 120,000 كيلومتر تقريبا، خاصك تبدلها. اليوم ان شاء الله بغينا نهضروا على طريقه كيفاش تقلبها، حيت بزاف ديال الناس غالطين في هاد القضيه. كاين اللي كيقلبها الا ما كان ولا ها ثاني الا ما فيهاش الجو هكا صافي راه مزيانه بحال هاد. لا، ماشي هي الطريقة ديال التقلاب ديالها. التقلاب ديالها راه خاصك ما كاينش اللي يشد ليا التليفون، تورك عليها بحال هكا من هنا ومن هنا بحال هكا، هي فين كتعطي التقرقيبه. اما هكا هك لا، راه ما كتعطيش التقرقيب. خاصك تورك من هنا وتورك من هنا بجوج يدين وتورك بالجد بحال تبومبي، ديك الساعة كتعطي التقرقيبه. بحال هادي كتعطي التقرقيبه، ولكن ما غاديش تسمع ماشي بجوج ايدين. هادي لا، هادي كذلك لا. اذا هادي هي اللي ميته، هاي راه ما فيهاش شارة فيها الجو، ولكن ها هو هاك وهاك راه تماك فين كتعطي التقرقيبه، ماشي هاد الجو هذا، الجو هذا الفوق والتحت. ما عرفتش واش قدرت توصل لكم المعلومة ولا لا. دابا الا وركتي بايد من هنا وبايد من هنايا وبديتي تحرك، ديك الساعة غتعطيك واش فيها تقرقيبه ولا لا. بحال هادي ملي غتورك من هنا وتورك من هنا تبومبي غتعطيك التقرقيبه، يعني هادي هي اللي ميته في هاد.